السلام عليكم حبابي، خوتي، خواتاتي، كيف بقيتو؟ لاباس عليكم؟ اموركم هانيه؟ كنتمنى تشوفوا هاد la vidéo نتوما في احسن حال. توحشتكم. كيف بقيتو؟ كلشي بخير؟ ما نطولش عليكم، la vidéo ديال اليوم ديال المشتريات. بغيت نخرج معكم نمشي نشري شي موينات ناقصيني، شي حاجات ناقصيني، وقلت نمشيو مجموعين، علاش لا؟ نمشيو ونشوفوا بعينينا ونعطيكم شي معلومات على شي تخربيق خديتهم. ندوزو مجموعين. قبل بغيت ندير l'écran ديالي طبيعة الحال، حيت انا خارجه في النهار فما يمكنليش نخرج. البنات، انا هنا راني فقت، حكيت سنيناتي، درت، سمحوا لي قطعت الهضرة حيت كنت دوزت على فمي. قلت لكم غسلت البشرة ديالي فحال اللي كندير معكم كل صباح. ما غادي ندير لا مكياج لا والو حيت ما عندي لاش، خارجه غير انا وليد ديالي. غادي نمشي لشي محلات هنايا، قلت نضرب دويره فيهم، ندور في خاطري، نشوف شنو ناقصني. بصراحة باش نكون صريحه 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 معكم، ما عندي حتى شي معلومة على شي حاجة باغا نشريها، ما عدا كيسان العصير اللي ما عنديش ونص ديالهم تهرس لي بفضل ولدي الصغير المشاغب. mais ندي معايا ونشوف الا عجبتني شي حاجة غادي ناخذها. ومن غير باغا ناخذ كيسان العصير وباغا ناخذ ديك كويسات ديال الالومنيوم فين نبقى نشرب شي حاجة سخونة ولا باردة، اللي تبقى تشد لي السخونيه والبروديه، حيت عندي وصدقوا فنين وبغيت نفس la marque ناخذها. مهم ندوز معكم متى متى. دابا غنمشي نفطر اختي. انا كنقول لكم ملي كنديرو كنبقى نص ساعة، هي هذيك الفرصة فين نفطر وعاد نلبس حوايجي ونمشيو مجموعين. يلا. وهذا هو فطوري المتواضع جدا، طريفت الكيكه بريوه اللوز توالتي، هذا راه مصوبه انا بيدي، العصير فيه l'avocat والبنان. صافي ندوز نفطر فطير خفيف وعاد نخرجوا مجموعين. جلس اختي نفطر ونعقل على فطوري. بسم الله. البنات، هذا صوبتو انا، شوفوا في الداخل باش عامر، راه كيجي حتى يحمق. وبغيتو نشاركو معكم، راه في قلب منو البندق وفويزين وشوكولا، راه كيجي هائل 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 هائل. الصابلي عجنتو بيدي، التعميره بيدي، ومن بعد فنتو في الكنافه محمرة. حبيبتي، من بعد ما فطرنا وعمرنا الكريشه نمشيو دابا نخرجوا. انا ما كنشاركش معكم les sticks وداك الشيء. درت البارفان ديالي وغادي نهز البزيطم ديالي وانا غادي نقول لكم يلا معايا، يلا اختي نمشيو مجموعين، يلا هو. هنا البنات سربيت لكم la vidéo باش ما يجيكمش طويل ويجيكم ممل. المهم عطيتكم غير شي شوية ديال تشوفوا زعما هكا وهكا. انا في الاول كنت ناخذ هاتيك ديال السكر، ساعة من بعد عجبتني ديك الثانية وخديتها. ولدي بكى ليا على هادي وبابا قال لي ما تشريهاش. هذا كنت كنهضر معاه، قال لي دابا نجيبها له انا، دابا نصورها لكم في ال vlog الجاي ان شاء الله. قال لي دابا نجيبها، عندهم زوينين صاحبو. المهم ما علينا، نكملوا la vidéo. انا درت لكم دوره خفيفة في هذا المحل. البنات راني حشمت والله، ما كنقدر نهز التليفون ونصور، وعندهم الحق، رزق الناس، ما كاينش اللي كيقول شي حاجة، ما كنبين حتى شي واحد. ولكن انا كما كانش الفيديو ده هادشي والله الا كنحشم نصور، واش غير كلشي هكا ولا غير انا. مهم دوره خفيفة معكم. البنات، هنا بغيت نقول لكم هذا ال style هذا راني جربته وما صدقليش بكل صراحه. هو واحد اخر اللي حداه غادي نوريه لكم، دغيا كيتشقف، دغيا كيمشي بواحد الدرجة و كيطير كيطير. كيدير 45 درهم تا هو ولا لا 39، هاي مقيده عليه 39، غير ما عقلتش على الثمن، كنعتذر. صافي هنا شفت le choix اللي عنده الكيسان، ما لقيتش ال style اللي انا باغا اللي خارجه على ودو، حيت ما خديتوش من عنده، خديتو من عند واحد اخر. وهنايا دايرة معاكم، شوفوا مبخرات حمقوني، بغيت شي مبخره ديال الضو غادي ناخذها ان شاء الله في هاد اليومين، دابا نشاركها معاكم. mais ما بغيتش هادو العاديين داك الكبارين، لا بغيت شي وحده تكون صغيرة فيها شي style مزيون، ولا ماذا بيا لو كان شي وحده تكون كتفرج فيا تكون مختصة بهاد، عندها شي page ولا شي حاجة ولا كتصوب فيهم السميه، بغيت فيها سميتي وسميت ولدي ناخذها ان شاء الله. شوفوا البنات، حمقني هاد الغريرف بالكيسان ديالو، mais شديت في يدو كنت باغا ناخذو، mais شديت في يدي الكاس لقيت الدجاج رقيق بزاف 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 بزاف. صافي وانا نحبس. البنات كنت باغا ناخذ هذا، جا السيد مول المحل كنعرفو، قال لي ما نصحكش به بزاف اللي ردوا لي، ما بغيتش نتحاشم معاك اختي. قال لي حيت ما كتهش بزاف، قال لي ود البلاستيك، قال لي دغيا كتهرس وهذه normalement كتعلق. قال لي داكشي اللي عاطين علاش كتعلق فحال les plastiques دغيا كطيح، يعني كلها كطيح. فقلت بغيت ناخذ شي منظم. كنت عندي هذا ساعة صدق الله يخليها سلعه، كنت شريته دغيا تهرس. انا نوريه لكم حالته لواحد الدرجة بوحدها. عرفتي داك الغطيات الحمر حمر اللي تيدوروا ما كيبغيوش يدوروا. دابا بغيت ندورهم حدا كوا جديد وما بغاش يدور والو، ما كيبغيش يدوروا. وملي كتفورسي باش دوري كيتنوضوا يتهرسوا، فتهرسوا ليا كاملين. في التالي لحتها عليا راها ما صدقاتش كاع. صافي انا جيت لبلاصتي المفضلة، كنحماق البنات عليهم. كنت غادي ناخذ هاد الصغيرة الزرقاء اللي وريتكم 59 درهم، mais ملي لقيت الاخرين عجبوني اكثر صافي وانا ناخذهم. هذيك اللي هزيتها كنت باغا ناخذها، ملي ما لقيت لي حسن صافي خديتهم. ايوا ونكملوا la vidéo مجموعين، عاد نوريكم المشتريات اللي شريت. صراحة المشتريات اللي شريت عجبوني. كنت غناخذ هذا ساعة لقيت الاخرى احسن من هذه، وحتى هي عاد خديتها. هانتوما غتشوفوا داكشي اللي شريت، زوين البنات زوين، عجبني فرحانة به. واش غير انا اللي كنفرح للمواعن الكوزينة؟ انا البنات راه كنعشق المواعن الكوزينة، كنفرح بهم لواحد الدرجة. هنا عارفه راسك اختي صافي وليتي ام وليتي ربة بيت. المهم ما نزيدش نطول عليكم، نخليكم مع la vidéo. وهنا اختي من بعد ما جينا وما بغيتش نبقى نصور في الزنقة كاع المحلات، دخلت شي 5 المحلات. والله البنات كنحشم، ما كنبغيش نهز التليفون ونبقى نصور بالكاميرا حدا الناس. هذه طبيعتي انا، ما كنبغيش نبقى كنصور في الزنقة اختي، كنحشم وما مولفاش باش نكون صريحه معاك. هادشي ما خديتوش من كله من محل، خديت مشي 3 المحلات تقريبا. ندوز نوريكم بعدا باش نبدا لكم la vidéo. نبدا لكم بهادو، خديت هادو كيشدوا ليا السخون كيشدوا البارد. كيفاش كيجيو في قلب la trousse. باش نكون صريحه معكم البنات، انا هادشي عندي منه بزايد، عندي منه حتى قدامين نوريه لكم، mais هادو جداد وانا كنموت على هادشي، كنحماق عليه. هاد la marque اول مرة غادي نجربها باش نكون صريحه معاك. عندي شي la marque مجرباها وعاودت خديت منها. كتكون هكا مسدودة، ملي كتبركي كتدخل لداخل هي باش كتبدا تكبلك صافي بحال هكا. همني كتحل كيفاش دايرة. كيعطيو معاها هاد الوريقات خلاص. المهم هذه الاولى نحيدوها من الطريق. انا البنات هذا الشيء كيعجبني على ود وليدي، على ودي انا كنبغي، انا كنت نحمق على هادو. انا هادو نساليهم عاد نقول لكم ثمنهم، ماشي المواعن نبقى نقول لكم ثمنهم، mais هادو بعدا ندوزهم ونقول لكم ثمنهم. كيحافظ على كيحافظ على السخون والبرد، وقالوا حتى الحاجة اللي فيها glaçons زعما glace ولا glaçons زعما طروفه ديال الثلج ولا حتى ال glace ولا شي حاجة، قال كتشد مزيان. كان عندي واحد بحال هذا وتهرس ليا من هاد la marque باش نكون صريحه معاك. كيعجبني فيا مات البرد، انا كان من النوع اللي تيشرب لواحد الدرجة اللي كبيرة كبيرة كبيرة، فكنبغي نبيتو حدايا وكندير فيه طروفه ديال الثلج، كنبغي نبيتو حدا راسي، كنبقى عرفتي الليل كله انا كنشرب، كيبقى لي ديك الماء بارد، الماء سخون ما كنقدرش، ما كيبغيش يهبط لا اختي. المهم فيهم هاد les couleurs، ال grenat، ال gris، ال bleu، ال noir والخضيضر، ولكن اللون الخضيضر مباشرة حالته كاع. انا خديت ال gris كي شفتو. المهم هذا باش نهضر معاكم، هذا 85 درهم، وهذا اللي شفتو 78 درهم. الحب اختي، الحب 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 الحب. هاد la marque كنحماق عليها، انا نوريكم déjà عندي قدامين. لا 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 لا، هادي العشق. عرفتي البنات كنت كنسافر شديت بها الطريق من فاس حتى لمراكش، وبقاو فيها طروفه ديال الثلج، صدقات لي خطيرة. وخرجت انا هاد النهار على اساس نشوف كاس من هاد la marque، Mais ما لقيتوش، وصراحة غاليين وما لقيتهمش باش نكون صريحه معاك، حيت هاد la marque غالية بزاف. البنات راه الحب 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 الحب، هادو الحب راهم زوين، او oups، راهم زوينين لواحد الدرجه. هادي فيها الصفايه ديالها، هادشي جديد راه عمرو تستعمل كي كتشوفوا. طبيعة الحال شوفوا كي دايرة من الداخل، شفتوا عندها الصفيفيه ديالها، كيديروها مديوره هنايا في الرويس. هادو بجوج والله ما عقلت على ثمنهم بالضبط، غنخليهم لكم مكتوبين هنايا. خديت البنات هادو اللي هضرت لكم عليهم في la vidéo اللي خارجه اصلا على ودهم. انا خديت جوج، خديت هذه الاولى وخديت هذه الثانية. خديت جوج اختي بحرة، نوريكم كي دايرين بحال هكا كيجيو فيهم هاد ال couleur. شوفوا كي داير style classe de classe. عندي كيسان وريتكم فاش وريتكم في la vidéo اللي فاش خرجنا، قلت لكم هاد style دوزتو وداك style الاخر دوزتو، دوزت شي 5 ديال الانواع، mais هذا لا. وعندي بحال هادو هما simples وما فيهم اللون. انا بغيت هاد style العصيرات ليموناد شحال من حاجة، المهم فيهم داك اللون، فيهم هاد اللون هذا orange وصفر وال rose. Je pense وقيلا الكرتونه الثانية مبدلين فيها الالوان، ولا وقيلا غير هاد الالوان، والله ما عقلت. مع ما شريتش غير حاجة وحده، راه الراس ومع اللي كيخرج معاه الدراري الصغار غيحس بيا اختي، لا حول الله وصافي، ما كيخليك ديري حتى شي حاجة في خاطرك. الوان مبدلين في هذا، داكشي اللي بقيت عاقلة عليه. هذا فيه هاد اللوين زريرق، هذا فيه لوينات زوينين على هذاك، وكاين الموف. شوفوا الموف كي داير، كاين الخضيضر. المهم هادو كرتونة وحده، كرتونة وحده كدير ب 75 درهم، كريطنه وحده ب 75 درهم. انا خديت جوج كريطنات. المهم هادشي حتى من بعد نقادو، ما بغاش يدخل دابا في بلاصتو باش ما يجيش la vidéo طويل ونبقى شاده. خديت البنات هادو باش نكونوا متفاهمين، انا القهوة ما كنشربهاش وحتى الميسيو كذلك، mais عندي فنيجلات ديال القهوة صغارين، ما عنديش نهائيا هاد les tasses هاكا. شوفوا كي دايرين داك الزاج اللي مدوبل وتقيق لينا البنات، والله الا واعرين. فيهم 6 هادو 35 درهم، وكاين اللي زاجو القاوق ثمنو قل، mais هذا هو ثمنو. اكيد فريشطات هادو خديتهم غير لي انا لسير ليام، يعني اللي غيكونوا كل نهار. خديت البنات هادي ديال الحريشه ولا البسيطلات صغار، عندي وحده كبيرة mais ما كانش عندي هاد التقده. وخديت هذا، لقيت الكرتون عندهم كرفسه، قلت له ماشي مشكل، مسكين قال لي واش نوض نقلب لك، قلت له لا بلا ما تعذب، نوريكم كي دايرة ماشي مشكل. ها كيفاش دايرة من الداخل، هزها باش نوريكم، عندها نوريكم كيفاش les détails. عندها 3 دريوس، الحكاكه الفم الغليظ، الحكاكه فم الرقيق، وهذه اللي كتجيب لي تشيبس، الخيار، خيزو، اي حاجة بغيتي تجيبيها رقيقه. Normalement هادو كيتحطوا هنايا، نوريكم كيفاش. Normalement هادو كيتحطوا هكا. Bon هكا كتبقاي تحكي كيهبط لتحت. كتخدميها زعما على شكل حكاكه ولا على شكل hachoir يدوي. انا عندي ال hachoir ديال الضو، ها كيفاش دايرة، فيها الموس ديال 4 د الفوام. هي راه غير بلاستيك قاصح، راه ماشي جاج. هادي كتجي هكا، نديرها معكم. كتجي هكا، كتبقاي تدوري فم، راه مجهد، فم مجهد، فم شوية. شفتوا كتلاحظوا الدورة كي كتكون دايرة، وفم ميت كاع. المهم كاين اللي كيخلط فيه حتى les cakes وداك التخربيق، راه طبيعة الحال ما غاديش نجرب فيه هادشي. Mais شحال من نهار ما كنبغيش نحرك ال hachoir، ولا كيكون déjà مثلا دايرة شي حاجة في ال hachoir وخصني فاش نطحن، فجاتني هادي عملية ديال كل نهار الا بغيتها ولا. المهم نرد لها ديالها. هادي خلاها ليا ب 80 درهم. نردوها لبلاصتها. نجيو اختي اللي مهم والمعقول، هاد الكارطون نحلو نوريكم كيفاش معايا. كيجي فيها هاد الطبسيل هذا كبير، راه كبير البنات، كبير، راه كبير كتشوفوا. شوفي يدي، شوفي يدي فين جاية، راه كبير. خصني عاد نزولو هاد l'étiquette هادي اللي في الوسط، وكيجيو فيها 6 ديال الطباصل وحده اخرين. كل sachet كاينين 3 بحال هكا. المهم هادي خديتها ب 90 درهم، كان قال لي 100 درهم وتشطرت انا وياه، خلاها لي ب 90 درهم. هادشي كله البنات اللي قلت لكم ثمنه راني شطرت به باش خديتو داك الثمن، راه كلشي كنزولو 100 ريال، 10 دراهم تقريبا بحال هكا. ايوا اختي الشطارة ضروري منها، ما غاديش يقول لي الثمن نقول بسم الله هاك، الله يعاون، ما يمكنش. نحيدو هادشي من الطريق ابخي نكمل معاكم البنات. خديت هادي حمقاتني، عرفتي شحال من وحده عندي ديال السكر، mais لا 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 هادي جاتني style ديالها حلو cute، مع شي بريق د الحليب، مع شي فنيجلات هكا الصباح د الفطور. شفتوا شحال حلوة؟ شوفوا شوفوا فنه فنه فنه. هادي خديتها ب 15 درهم. ندوز لهادي واللي هي التالية، ها كيفاش دايرة. البنات فيها 6 ديال الزليفات بحال هكا، عندها بزاف ديال الاستعمالات، بحال مثلا salade fruits، بحال glace، بحال salade، بحال تقدمي فيها المكسرات، بحال تقدمي فيها مملحات، ديري فيها اللي بغيتي، ديري فيها حتى la sauce ديال الحريره ديال pardon، حتى la sauce ديال كسكسو، تحطي 3 زليفات. وتجي فنه، فاش ما درتيها كتجي واعره. هما 6 من هادو الزليفات و6 من الطبيصلات، وراه نوعية جيدة البنات. راه كاين لقيت في حاله style والخيط، mais الجاج ديالو ماشي قاصح، هذا راه قاصح، راه غير في النظرة غادي يبان لكم بلا عاد ما تهزيه. و6 من الطبيصلات. تقدري تخدميهم بجوج هكا على شي حاجة، شي la soupe، شي حاجة كي قلت لكم راه ديري فيها شحال من حاجة، تقدري تخلي كل حاجة بوحدها. المهم هنا راهم كاينين 6 ديال الطباصل في كل بلاصة، وهنا 6 ديال هاد الزليفات. هادشي اللي بغيت البنات، وهادشي اللي خديته. خديت شي تخربيق واحد اخر ولكن ما عنده حتى شي علاقة بالمواعين، ما عندي لاش نشاركو معكم، بحال منيدلات ديال الكوزينة، بحال شي تخربيق ما عنده حتى شي علاقة بهادشي، بحال شي منظفات ديال الطواليت عزكم الله، وديال البوطه والى اخره. فما عنده حتى شي علاقة ب la vidéo ديال اليوم. انا غير كنت باغا نخرج نشري شي تخربيق للدار، وفي اللي كان مهم منهم هما هادو كي قلت لكم انا، ديال الكبيسات ديال العصير والاخر. ومني خرجت وشفت شحال من حاجة عجبتني، ما بغيتش نرجع بلا ما ناخذها. ونيت هادشي راه ما عنديش déjà في الدار، والكوزينه كي كيقولوا واخا تعيا تشري لها كتبقى ناقص، ما عندنا ما نديرو. المهم الاساسيات خصهم يكونوا في الدار. وبالنسبة لهادو انا فرحانة بهم بزاف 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 لواحد الدرجة ما تتصورش. والكويسات راه déjà عندي منهم بزاف البنات في الدار. نوريكم مثلا عندي بحال هادي، فيها على شكل la paille قاصح، ملي كتسديها كتدخل. انا البنات كيعجبني هاد التخربيق بزاف، خصوصا في الصيف. كنهبط للجرادي هنا في الليل، كنبقى انا وراجلي حتى 1، 2، 3 ديال الصباح عاد كنجيو. كنبغي ندي معنا هادشي، فيهم العصيرات كيبقاو باردين، فيهم الماء، الا درت الماء بارد مثلا وهبطتو كيبقى بارد ما كيسخنش. ها هو النوع الثاني، هادو شراهم راجلي ما شريتهمش انا. هادي بلا ما نوريها لكم تكرفصات. هادي اللي كنت شريت انا، mais بكل صراحة ما صدقاتش وما عجبتنيش نهائيا، وتكرفصات حتى les couleurs ديالها. المهم عندي ما نبين لكم فيها، ضاعت شوية، خصها تلاح صافي. هادي للزبل، الله يعاوننا ويعاونها. هادي كنت كنخدمها تقريبا يوميا يوميا يوميا، وكنلحها لي ولدي وتهرست من التحت. هانتوما الا لاحظتوها واحد التهريسه صافي، من تما ما بقاتش عندي خدامه مزيانه. فهادي الله يعاوننا ويعاونها. وهنا نسيت ما وريتكمش، والله الا نسيت. وخديت هاد الباكيه د الفنيجلات، هادي 39 درهم. هاد الباكيه ديال الفنيجلات، القهوة كحلة، قهوة وحليب، اكثرية هادي قهوة كحلة. نسيتها، كنت حاطاها في الجنب وما بانتليش. كلشي داير بالسكوتش، نحاول نحلها معكم. والله الا بدات نسيتها، ماشي خبيتها عليكم، لا حاشا من عند الله. ما عند واحد ما يدير. شريت شلات ريشيات وتنسات لي. هكا نكونوا سالينا. et voilà، ها كيفاش دايرة. نوريكم مثلا ها الفنيجل، شوفوا قداش تغوت بزاف. نحلها باش نوريكم les détails اكثر. او شي قاصح. et voilà، شفتوا كيفاش كيجي. Les tasses في هاد الفنيجلات يصلحوا لي. انا خديت هادوك الشكل رومي، mais هذا جاي شوية بلدي. ترسى مامي، ترسى، ما تهرسليش داكشي، مازال حتى ما غسلناش ودرناه في البلاكار. هادشي الا لقيتو شي حاجة من هنا غدا اجيو ليا فيهم بزاف ديال les couleurs، mais انا اختاريت هذا. نوريكم مثلا فيهم هاد ال bleu، فيهم ال gris، فيهم الذهبي بهاد style، فيهم الذهبي، فيهم orange، فيهم الاحمر، فيهم الازرق مفتوح، فيهم ال gris مع الذهبي. واللي اختاريت انا فيهم هاد الخضيضر. انا اختاريت هاد style، جاني مؤدب ويمشي لي مع كاع الموعنات. هذا ما غاليش، 39 درهم، لقيتو solde عندهم، كانوا كيبيعوهم ب 50 درهم. قال لي حيت نوعية جيدة الى اخره. هنا شاركت معكم كاع المشتريات اللي شريت هذا النهار، الموعنات. الا عجبكم فحال هاد الفيديوهات قولوا لي بقى نكثر لكم منهم، ولا مشتريات العناية ولا مشتريات اي حاجه. مرحبا الف مرحبا، علاش لا. انا كنشري ما عندي ما نخسر، نصورها معكم. بعض المرات كنعكز، كنقول تقدروا نتوما تكونوش باغيين هاد الانواع ديال la vidéo، mais كنقول نقدر نفعكم بشي حاجة زعما الا كنتو باغيين تشريوها. هادشي اللي شريت هاد المرة وقلت نشاركو معكم. كنتمنى la vidéo يكون خفيف ظريف على قلوبكم، كنتمنى نقدر نكون فتكم بشي حاجة ولو بسيطه. هنا غيكون سالا la vidéo ديال اليوم. bisous ليكم كبيره، وما كتنساوش التعليقات ديالكم ليا زوينة و j'aime ديالكم. ولا عجبكم la vidéo وصلتوا حتى لهنا، كنتمنى تخليو لي حب ديالكم الكبير في كل شيء، في ال partage، في ال j'aime، في كل شيء. الله لا يخطيكم عليا، وميرسي ليكم بزاف، و bye bye.